Salam alaikum, bonjour. Je sais que tu sais et tu sais que je sais. هذا النهار حبينا ندخلوا لطور التطبيق. غادي ندخلوا لطور التطبيق وحنا مستعدين على قد الجهد ديالنا، وتتمنى كل واحد ينوض ويعمل باش هذا المرض ماشي غادي نحذفوه. هذا سي اون غريب كي با باسي، ولا بدا 60 70 80% ديال الناس يدوز فيهم هذا كورونا فيروس باش تبقى الوقايه العامه. الوغ المشكل ديالها هي الا جات فجاه وقبضت كل شيء بدقه واحده غادي يوقع بزاف ديال الناس اللي غادي يموتوا، اللي غادي يكون عندهم شي عاهه. ولكن الا قبضنا الوسائل وكل واحد بقى بدارو، الا ما عنده لا شي يخرج ما خصوش يخرج، وكل واحد يكون واعي بهذا المرض، وكل واحد يكون عنده الوسائل باش يعمل الوقايه. شنو هي بيني وبينك 1 2 متر 3 متر. ثانيا الصابون يا عباد الله، الصابون اي لو داكان. هذاك الفيروس تيموت بالصابون وتيموت في لو داكان. واذا كان عندك الجيل الكوليزي مرحبا اهلا وسهلا، حنا ما تهضروش على هذا الشيء. وتحاول ما تمشيش للتجمعات، ما تمشيش للمحلات اللي غادي يكون فيهم البشر، لانه هذا الفيروس مرات تعطي ملامح سامبتوم دي سامبتوم. وكتيشيل في هذا السن ديالي انا تنقولها ونكد عليها، وانا مستعد واخذ المسؤوليه ديالي. ومن كاين عدد ديال الناس ما غادي يعطيوش دي سامبتوم، غادي دوز لو فيروس قدام، ولكن غادي يقول لك صباح الخير يا بابا، صباح الخير يا بابا، وغادي يلصقوا فيك وانت اللي غادي توقع فيها. ولهذا حنا انا دوفونسي لي زيدينمون الحمد لله، ونضنا عندنا مستعدين الان باش نستقبلوا 10 المرضى لوغ زعما اللي عندهم انعاش، خصهم يمكن تخصهم عمليه جراحيه، يمكن تخصهم واحد لاسيستونس تكنيك. وعندنا 10 ديال الناس ليجي، لا ما كانش خطير. وفهموا بانه الا كان عندنا 10 ديال الالات بحال هذا الشكل هذا بهذه القاعه هذه، الا كانوا عندنا 10 ما غادي يمكنناش نديروا 20، ما غادي يمكنناش نديروا 100، ما غادي نقولش غادي نديروا 10 مده 5 ايام 6 ايام، لانه هذه الصلاه هذه هي مأهله ل4 وكاينه الاخرى مأهله ل5 و6 مأهله ياك سليه. الوغ شنو كاين في هذه الصلاه؟ غادي ندخل لكم كاين اذا دخل واحد خصو هي الاكسجين، تيدير هذه في منخارو وتطلق له الاكسجين، تطلق الاكسجين لا تطلق الاكسجين، تسمع الاكسجين تيضرب. ثانيا تنأكد عليه، ها هي الله هذا ريحه الاكسجين ياك ما عنده ريحه. تنأكد عليه كل شيء داير الوقايه، ما كاين ملاغه هنا، لانه لا تقص لي سميه ولا تقص لي واحد اخر غادي يمشيو يريحوا حتى هما، وغادي ما يبقاش عندي البيرسونيل. هذه الاولى. دونك دو بالكم ملي تجيو عند السبيطارات ما كانلاش تجي هكذا بجهاله. هذه ديال لو فيد ياك لا؟ ها شنو هذا؟ لاسبيراسيون. شنو لاسبيراسيون؟ هي الى الخنونه بقات تخرج له بلا قياس، السداد ديالو تعمر بالخنونه، خصك تدخل له واحد تويو وتعمل لاسبيراسيون. فين هو لو تويو؟ كاين لو تويو هاك، ها هو هذا هو لو تويو د لاسبيراسيون. والبوكال كلشي مجهز. هذه لو فيد هي لاسبيراسيون. عندنا جوج يمكن لك تخدم بهذا وبهذا. هنا سي اون سيرانغ اوتوبولسي، سادير الا حبيتي دوز الدواء بلا ما تتعذب تتقيد شحال تخصك. هنا لو ريسبيراتور لو فونتيلاتور. الوغ هنا هذه تدخل اشياء عاود شي شويه صعيبه. وهاد لي زاباري شحال تقريبا عندنا هنا لالا 10 اون ديزان 10. دونك ما غادي نكوناش نديروا 11، ما يمكنناش نديروا 12. ولهذا الامكانيات ماشي عندنا محدوده. حتى في امريكا ما عندهمش الملايين ديال لي زاباري، وما عندهمش الملايين ديال لي زانفيرمي اللي غادي ينوضوا يقابلوا. ولهذا تنأكد عليه الوقايه باش هذا المرض يدوز التاويل عليه ويخلينا نخدموا مهادين مع راسنا. هذه الاله هذه تتنفس في بلاصه المريض، ها هي تطلع النفس في بلاصه المريض، والمريض هذاك الوغ باش غادي يتنفس تيجي لانستيزيست تيخص يعمل لانتوباسيون. ها هي لانتوباسيون. الالات موجودين الحمد لله
ما غاديش هذاك غادي يدخلوا عاود للتعقيم يكونوا هانيين. انا تنوريكم شنو هو باش نخدموا هذه باش يعرفوا كل شيء يعرف بانه ماشي ساهل هاد العمليات اللي غادي تينوض بها الطبيب. الطبيب خصو ما يكونش مريض، والفرمليه خصها ما تكونش مريضه، واللي غادي يشطب خصو ما يكونش مريض، والقاعات خصها تكون معقمه، ودائما الكول تيدور، ودائما جابيل تيدور في الارض، ودائما لي ماسك. الوغ ولا بدا تشوفوا الاشياء هما دوك مجهدين معوطين الحمد لله. الوغ الا كان حالته خطيره حنا تنعملوا هاد الوسائل، والا كان كيفاش غادي يجي ما خصنيش نخلط ونجلط، وهذا الشيء تيتصور في ظرف واحد 48 ساعه. ها حنا باش غادي يجي المريض غادي يجي من هنا بعيد مع لا كلينيك، ما عنده علاقه بلا كلينيك. المريض غادي يجي من هنا وغادي يدوز عندك الزلق، ها كاين الكروسه باش ما يطاحش الدروج ولا شي حاجه، اهلنا له باش يدوز معوض، وغادي يدخل. اذا كان تيخصو الراديو السلام عليكم، اذا كان تيخصو الراديو تيدخل الراديو باش نشخصوا له الريه ديالو. واذا كان تيخصو سكانير تندوز للسكانير. وهادشي كله علاش نوريوه لكم. هاد الدخله ديالو ملي غادي يدخل، اما غادي يدخل ديريكتومون، ما غادي يدخلش لا كلينيك، غادي يجي ديريكتومون من هنا، ولا غادي يجي من لا بورت دو سيرفيس من هنا. دونك عملنا الوسائل باش هذا القسم اللي غادي يمكن له يستقبل 20 ديال الناس. هذه كلينيك متواضعه، ماشي الامكانيات ديالنا ماشي محدوده، ولكن الحمد لله عندنا الوسائل باش نطوعوا، باش نقوموا بالواجب ديالنا الوطني تنأكد عليه. هذه يمكن لها تستقبل حتى 20 ديال الناس المصابين. هنا ها هو مازال تيأسس، مازال تيعوض. إلا تأثر الحال غادي يمكن له يفتح المفتاح ديالو. خلينا محل مخصص للعملية الجراحية. الوغ هادشي كله بلا ما نلخبط ولا هذاك تغسل يديا الحمد لله، وتنجي لهنا هو داك لي كابسول ديال ديزانفيكتون، والقاعة ديال العملية هاي تقريبا حنا بواحد السرعة مهمة موجدة باش تقبل. في حال حنا ما تهضرش على الإنعاش والجراحات الموجودة في الكلينيك، حنا تهضروا هي على هذا المحل اللي تيتهيأ. عنده هنا لا سال دوبيراسيون، وعنده هنا لا سال دو réanimation de réveil avec l'oxygène, avec l'aspiration, avec tout ce qu'il en faut. Alors je suis heureux، أنا شخصيا أنا فرحان من هذه العملية، فرحان من هذه المبادرة، وتتمنى كل واحد ياخذ الوعي ديالو ويقوم ويقول لا أنا غادي نبقى في بيتي. إلا كان خصني نبقى في بيتي غادي نبقى في بيتي، خصني نبعد من الناس، وخصني نشكر هذا الطاقم الطبي، وخصني نحافظ عليه باش ما يتقاص. ياك سي كريم دابا شحال هذه باش قمتي بهذه العمليه؟ 48 ساعه زائد دابا. ايوا تنشكرك بزاف، وتنقول نعم الاب ديال با ونعم الاب ديال كريم، لانه خدا على نفسه. معلوم هادشي تيتقام بالفلوس، معلوم تيتقام بالواجبات ديال الوطنيه. وتنأكد الله يخليكم بعدو من المستشفى الا ما كانش عندكم ضروره تدخلوا، ودائما ديروا الوقايه ديالكم. L'alcool, le savon, les gants, une fois terminé, vous les enlevez à l'envers. Je vais vous montrer comment on fait. On fait comme ça. باش إلا كان شي زرتوما et on se lave les mains encore au savon et à l'alcool. Merci le professeur Karim Tazi pour cette intervention, et je vais encore parler à ton anesthésiste pour les problèmes de tous les jours, et je dirai tout le temps يحيى المغرب، يحيى المغاربة والمغربيات، الجزائر وتونس bien sûr.